الحلقة الأولى من بداية لعبة GTA 5. السلام عليكم يا شباب، ومعكم أزاد من قناة لايف أزاد، واليوم رجعت لكم بنبدو حلقة جديدة من لعبة جديدة من لعبة GTA 5. بسم الله. المهمة الأولى عبارة عن سرقة البنك. هاي ادخلوا، امشي برا يا ودي، امشي من اصلا مهرجان الفراتس الدولي. نطلع التليفون ونطلب قنبلة، ولو قنبلة يترشقي بوم، ويا له من انفجار ضخم. به امشي امشي امشي، باش نولو أغنياء يا شباب، باش نولو أغنياء. ما كل شي شباب، إن أعجبتكم السلسلة ما تنساش تعملوا لنا لايك والاشتراك. أنا وإن شاء الله 20 مشترك. ما لا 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 لا، الله أكبر. مايكل تشاد. به نغيره لتريفر. اوه به نهز السلاح على ما يواتي. اجري طبعا شباب باش ينفجر لك الباب. ويش طاق طاق فوشيكو. لا لا هذا كان شباب. قبل كل شيء شباب تابعوني في قناتي الثانية، خاطر انت باش نقص شوية من ال gaming بحكم قراية، خاطر قراية تو ما عادش وقت لعب، توا وقت قراية. خاطر انا لازمنا نقص شوية من محتوى ال gaming. ال gaming يعني نخلوه نهار الأحد في ال weekend وقت انت باش نتلاقى اكثر بالقراية في القناة الثانية. لذلك نحط لكم الرابط متاعها في ال description اذا ما نسيتش. واشتركوا فيها، اشتركوا فيها شباب في القناة تاع جديدة ان شاء الله. لحد الان هدف 5 مشتركين لحد الان. مايك شهر لا، ضربته. يقدم قدم. غدرة، غدر، الغدرة مش للرجال صاحبي. به امشي امشي، اضرب اضرب اضرب، اي اضرب. شبيهم من الشرطة كلهم صلاع. شotgun اضرب. حسيت الشرطة كلهم صلاع. عندي سلاح اخر. نساش نسيسوهم. به الشرطة في خدمة الشعب ليس لقتل المجرمين. به بو هكا ضربة shotgun. ما ماتش. اقرب اقرب تشوف. هكا قرب يا اخي شاف. يبه قلت لكم الغدرة ما يشلق. الله خسرت شباب. طبعا شباب نعاود لل mission توكي، نعاود توكي نوصل للمرحلة مرة الأول وجديد ونرجع لكم. طبعا شباب رجعت للمرحلة اللي خسرت فيها. خاطر ما خاطر قربت برشا اتنطر ضربت في ساقي. لازمني نحذر شوية خاطر لهنا ثم غدرة شرط، مع خاطر عمري ما ريت شرطة يغدروا، اما انت كل شيء ممكن. حتى هذا طلع واحد من الغدر. صحيت مايكل. اضرب اضرب اضرب. هي لا خلينا نتخبى نموت مرة أخرى، ما نحبش نقعد خاسر، نقعد نخسر 200 مرة. نمشي لمايكل شوية الأخرى، مايكل عنده شوية دم كان. مايكل دمه كامل، هكا علاش نقعد في مايكل. يجري فيسا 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 فيسا. طبعا شباب GTA 5 لعبتها قبل، هذيك علاش انت كيفاش هذيك علاش عرفت الشرطة باش تجي. توا نطلعوا في السيارة، بسم الله. طبعا شباب لهنا cutscene طويلة شوية باش ما تقلقوش وحاجة، تو كي توفى ال cutscene تو نرجع. طبعا شباب لهنا معناتها لهنا وكلت الي مهمة القيادة. طبعا شباب ثم حاجة نحب نقولها لكم، اللي انا نموت ياسر على السياقة، معناتها نحبها برشا، خصوصا انت في الالعاب وبالملاحقات والسباقات. اما انت ما نحبش هوك المسيونات كلهم سياق، معناتها ماشي البلاصة لا سباق لا حد. انت نحب كثر انه الشرطة تجري ورانا واحنا بين معناتها نتخبوا في بلاصة. نعرفش كان فهمتوني ولا لا. ما ما الذي رباج؟ لا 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 لا، والترا يضرب الكهرباء. طبعا شباب حتى لهنا cutscene ياسر طويلة، سامحوني خاطر الكاتسينات ياسر طوال، فهمتوني. توكي توفى ال cutscene تو نرجع. طبعا شباب هنا انت باش تبدا حرب مع الشرطة. بسم الله. اضرب اضرب اضرب. طبعا نجموا شباب تهربوا طول، انت عادي جدا. لو كان تهربوا طول كان عادة cutscene طويلة. توكي توفى نرجع لكم. طبعا شباب لهنا ما تفوتكمش مراسم الدفن. طبعا لهنا يتوقعوا انه معناتها مايكل اللي مات، وهو في الحقيقة مش مايكل اللي مات، هو براد. نعم. طبعا شباب ترقبوا مني سلسلة تختيم GTA 5، معناتها هكا باش ما تفلتوهاش. اعملونا like واشتراك، خاطر انت حاسس اللي انا باش نستمتع بالتختيم معاكم. معناتها ختمتها شباب صحيح، قبل ختمتها وحدي، ما بلاش بيكم ما نستمتعش. معناتها نحبكم انتم اصدقائي، انت بالمثابة انت كاينكم اخوة، خاطر انت تدعموا فيا بال like والكومنتارات المزيانين. نحب نشكر برشا اللي عمل لي like، واللي نشكر برشا اللي عمل لي like. شنو هذا؟ Save game automatic. نشكر برشا اللي عمل لي like وعاوني يعني وكتب لي commentaire مزيان. نحبكم الكل، حتى اللي ما كتبليش commentaire، حتى معناتها اللي يتفرج في الفيديوهات وما عملش like، مينساش نحبكم الكل شباب. انتم كلكم كيف كيف، معناتها مش اللي يعمل like ونحب ما يعملش like ما نحبوش، الكلكم كيف كيف. بسم الله. زن زن زن، سباق الفورمولا 1. بسم الله. Décapotable. تعرفوا شباب هاك الغنية décapotable، شفتك هزة ال portable، نعرفش كان تعرفوها ولا لا، ما انا نعرفها. سباق الفورمولا 1 يا عمي خرج صحيح. والله شباب السيارة الحمراء هذه عالميا، بسم الله ما شاء الله. اي اي اي، ابعد ابعد ابعد. طبعا شباب كما قلت لكم ما تنسوش like واشتراك. كما قلت لكم ناويين ان شاء الله 20 مشترك، فمعناتها ما تحرموناش من like والاشتراك. Message عادي، كرهبة تتصلح message. نحي رانينا الراديو. نقص نقص ساعات لازمني نقص، حتى بالقدرة لازمني نقص. جربوا السياقة بال first person. لا، سياقة بال first person بيا ما شوية صعيبة كعلى به. طبعا الكرهبة البيضة ذيك الشباب، معناتها افخم بيز نخيرها اكثر على هذه. اما انا خذيت السيارة هذه خاطر ال plaque متاعها فيها حاجة عندها Easter egg، ظهر لي ما نعرفش كيف تشوف ال plaque مكتوب عليها 3 AM، معناتها 3 AM، يقصدوا بها 3 متاع الصباح. ما نعرفش ايش يقصدوا بها، معناتها لو كان مشينا سوقنا الكرهبة دي 3 متاع الصباح يجونا كائنات فضائية ولا حاجة. طبعا الكائنات الفضائية ما يجيو كان إذا ختمتوا لعبة GTA 5 100%، انت ميسيونات كلهم ذهبية، انت gold. اما احنا شباب ما يهمناش. تختيم 100%. المهم ان نستمتعوا. به طبعا هي مهمة كلها عبارة على طبعا المهمة كاملة هي عبارة عن باش نلاحق نجري وراه. إذا كنت نجرب فلسة ال Alt تخدم ولا نجم الشباب نطلعوا تليفون ترى. ترى خلينا نجرب. لا. قفزة. سي سي الكهرباء خدشتها ما ميسالش تتصلح، ميسالش تتصلح. تو بعد ما تو بعد انت نزال الصلاح نزال الصلاح زعما من الفران شدة قريبات لا تخل فيا صاير. به دور منه. ما باش يصطدموا هذوكم الزوزة وكما يفوتكمش المشي تشتاق. Bus downtown. طبعا شباب اللي قبل اللي كنت نلعب في GTA 5 لاحظ انه معناتها الكيران كون بلاكتهم مكتوب عليها downtown. لهنا ردوا بالكم خاطر معناتها اللي يلعب GTA 5 معناتها باش كيفاش نقول لكم معناتها باش تخرج هيك الفان معناتها ردوا بالكم. مكانه بدي سبقتها هكا صاي normalement هو اللي يسبقني مش انا. فيسا ما يلزمنيش نبعد عليه ياسر باش ما نخسرش المهمة. اجري باهي فيسا قال له يصطدم بي. اجري اجري خاطر يجري هو معناتها دور منه. فزت عليه. به. بسم الله. توا شباب باش تجينا الشرطة بعد ما نهربوا من الشرطة ونرجع. وأخيرا يا شباب هربت من الشرطة. بعد معاناة طويلة. باهي توا نمشيو للوكالة نعطيهم الكهرباء المدقدقة هذه دقدقت الكهرباء شباب الله غالب. نمشي نعطيهم الكهرباء نطيشها لهم ونقطع نمشي. تاكسي لاباس الحمد لله. الحمد لله تعدت الأمور سلامات، أمورنا كلها عال العال. به نمشي باش نلقاو طبعا شباب هنا ابن مايكل جيمي. به يحب يبيع الكهرباء الخردة هذه بسوم غالي. أنا باش نتعدى ما عندي حتى دخل. طبعا باش يركبوا في الكهرباء. اوكي جيمي باش يخدمها. كات باشي. به ما نجمش ناخذ واحدة من الكهرباء. Montez dans votre voiture معناتها نركبوا في كربتنا. بوفالو سيارة البوفالو. Allez chez فرانكلين يعني معناتها نمشيو لدار فرانكلين. به بسم الله. Alt pour voir les compétences de فرانكلين معناتها نتكي على Alt باش نشوف القدرات متاع فرانكلين. ها مثلا ترى به مريقل conduite هذيك معناتها سياقة قريب باش تطلع انت ان شاء الله. هذيك اذا ما نعملوش انت اذا الكهرباء هذه استحفظنا عليها ان شاء الله. هذا اذا ما دقدقتهاش انا خاطر شباب ساعات نبدا نسوق نتسرع. فاعملوا بعض الحوادث. وساعات انت يا اصدقاء ساعات انت ال GPS يحب يخبطني في الحيط. انت حتى من نبدا نلعب ساعات هيك من غير ما تصور فيديوهات يبدا ال GPS انت يخبطني في الحيط ولا يخبطني في الكراهب. طبعا شباب هنا توفى حلقتنا لليوم. نحبكم برشا وتابعونا ان شاء الله في الحلقة الثانية من تختيم لا تابعونا في الحلقة الثالثة من تختيم لعبة GTA San Andreas اللي ان شاء الله معناتها باش تهبط غدوة. فانت شباب ما تعملونا like واشتراك، نحبكم برشا والى اللقاء.